السلام عليكم حبابي، واش راكم؟ ان شاء الله هذا الفيديو يصيبكم بخير وباحسن الاحوال. نقول لكم جمعه مباركة. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم صلوا ونسلموا على حبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم ان شاء الله راح نحضروا كيف كيف soupe champignons، soupe سهلة بنينه واقتصادية. نقولوا بسم الله. عندي 4 حبات تاع بطاطا يكونوا متوسطين، عندي حبه كبيرة تاع البصل ولا 2 حبات متوسطين، عندي كمية تاع الشامبينيون، عندي الزبدة، هنا الزبدة والمارغرين، عندي الطنجره ديالي. نقولوا بسم الله. عندي في الطنجره ديالي ملعقة كبيرة تاع مارغرين ولا زبدة اللي عندكم. عندي هذاك البصل بعد ما قطعته شرائح، قطعوا شرائح يعني رقاق من احسن باش يعني يتقلى لكم بالخف، احسن من تقطعوه يعني هكاك عشوائي. نقلي البصل ديالي بعد ما دبال، نضيف له كمية هذيك تاع الشامبينيون بعد ما شليتها، واللي عندها الشامبينيون الطازج او الفطر الطازج من الاحسن ديرو، واللي ما عندهاش معليش دير هذا المعلب. ونزيد نقلي حتى يتعسل لي هذاك البصل، حتى يتعسل باش يجي بنه يعني هايلة la soupe ديالي. عندي كمية تاع البطاطا، سمحوا لي كان فاتني الفيديو. كمية تاع البطاطا عندي واحد 4 حبات تاع البطاطا، يعني هذه الكمية يعني تكفي 6 اشخاص او 5 اشخاص. هذه هي حبيبتي. عندي فص تاع الثوم كبير ولا زوج يعني فصوص يكونوا شوية صغار. هذيك البطاطا شفتوا كيفاش قطعتها، يعني ما تقطعوهاش خشينه وما تقطعوهاش رقيقه بزاف يعني باش ما تديركمش في الطياب. التوابل واش عندي؟ عندي غير الفلفل الاسود وشوية تاع السكنجبير. اللي تحب يعني الفلفل الكركم يعني تبدل لهم تاع la soupe تاعها تقدروا تضيفوه صحة كذلك. عندي مكعب تاع جامبو، جامبو الدجاج عفوا، واللي ما تحبش ديرو تمرق يعني مرق الدجاج. نكمل نقلي. شوفوا خواتاتي السر في البنه تاع هاد la sauce، هاد la soupe عفوا، هي في التقله. نكمل نقلي مليح من بعد نمرق بالمرق بالماء، يعني نمرق على خطره باش منقعدش نزيد تجيني صامطه. من بعد واش ندير؟ ناخذ المقله ندير فيها ملعقة تاع مارغرين او زبدة، نقلي فيها كمية تاع الشامبينيون، شوية تاع الشامبينيون نقليها غير شوية فقط. من بعد ما نرحي la soupe تاعي نضيف لها كاس تاع كريمة الطازجه يعني ولا crème fraîche، ونرحي la soupe تاعي، نضيف هذاك الشامبينيون اللي كنت قليته بالزبده. واللي ما عندهاش انا كان خلاص لي، ناخذ ربع صدر تاع الدجاج ولا اي يعني طرف صغير برك تاع الدجاج، يعني قطعوه مكعبات صغار، نقليه درت ملعقة صغيرة تاع الزبدة، نقليه مليح حتى يتحمر لي. من بعد ما نرحي عفوا نكمل لكم، درت شوية تاع الملح وشوية فقط تاع فلفل اسود، هذا اللي ندير. من بعد حتى يتحمر لي مليح نرحي هذيك la soupe ونضيفو في الاخير. هنا سمحوا لي خواتاتي يعني كان راح لي الوقت، ماشي راح لي سمحوا لي. انا كنت بعد ما كنت يعني فطرنا الاذن فطرنا باش تفكرت بلي ما سقيتش ووريتكم. سمحوا لي خواتاتي، نوعدكم حنعاودها معكم ونوري لكم القوام كيفاش جات. تجي بزاف بنينه صحية، بالنسبة لي احسن من الكريم ان شاء الله. الكريم ان شاء الله مازال ندخلوا شوية الخضر في الغذاء تاعنا. نقول لكم سمحوا لي خواتاتي، يعني نقول لكم مع السلامة، تهلاو في روحكم، صحة فطوركم والسلام عليكم.